الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فإنها سبيل السعادة ومفتاح الفوز والنجاة قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله إن مما يقرب العبد إلى ربه ويزيد في أجره ويرفع درجاته وتجد الرضا والغضب من المغرب وترفع الدرجات وتمسح السيئات هو الاجتهاد في صلاة السنن الراتبة وخصوصا في يوم الجمعة هذا اليوم العظيم الذي جعله الله سيد الأيام وفضله على سائر الأيام وقد اختلف العلماء في وجوب السنن وقبل صلاة الجمعة والمرجح أيها المؤمنون أنها مشروعة ومسنونة مؤكدة لما ثبت عن صفية بنت حيي رضي الله عنها أنها كانت تصلي أربعا قبل أن يخرج الإمام وقد روي ذلك عن ابن مسعود وغيره من السلف أنهم كانوا يصلون قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا ويأمرون الناس بها وقال الإمام إبراهيم النخعي رحمه الله كانوا يحبون أن يصلوا قبل الجمعة أربعا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأما بعد صلاة الجمعة فالثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها أربعا عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا من المسلمين إلا شفيته وعافيته ولا ضالا إلا رددته ولا ضالا إلا هديته ولا حيران إلا دللته ولا جاهلا إلا علمته ولا كثيرا إلا كذبته ولا عدوا إلا خذلته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وفك أسرنا كما نسألك
بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين إليك مخبتين أوابين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعاءنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واستر سخيمة قلوبنا. إلهنا سمع العابدون بذكر عذابك فخشعون وسمع المذنبون بعفوك فاطمعون. اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. اللهم عاملنا برحمتك، اللهم عاملنا بعفوك، اللهم عاملنا بلطفك، اللهم عاملنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عجل بشفائهم